عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. وصفتي اليوم باش نعملوا كعبات ملاوي موزوزين حارين بالطن، حاجة تعمل الكيف. عندي كيلة فرينة وكيلة سميد، عليهم شوية ملح، زوز مغارف كبار زيت زيتونة ولا زيت نباتي، وماء عادي ماهوش سخون. لميت به العجينة، عجنتها بالباهي وخليتها ترتاح، والعجينة يلزم تكون طرية شوية. بعديك نكورها ونحط لها كمية باهية من الزيت، وكيما ريتو بديت نحل فيها، نحلها جويدة على الاخر. والفارس متكون من هريسة، سلطة مشوية للي يحب، أنا عندي شوية فلفل شويت وقسيته جويد، عظم مسموط، طن، زيتون، تزيدوا كبار، فلفل مسير اللي تحبوا عليه. بعديك نقفل عليها، ومن قبلها راني حاطة المقلة ولا الطاجين اللي عندكم باش تطيبوا، يلزم تسخنوه بالباهي. وهكا نبدو نطيبوا في كعبات الملاوي نتاعنا. كملتهم جاو خفيف وبنين على الاخر، وصفة ياسر ساهلة وبنينة. إن شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، وصحة لي وصحة ليكم، وبسلامة.